مرحبا، اسمي فريد وونغ، وسأعرض أفكارا عن كيفية استخدام الإضاءة لمنح الفيديو نمطا وأسلوبا يحثان على التفاعل. أولا، سأعرف الإضاءة الجيدة وأوضح سبب أهميتها. قد تجهل معنى الإضاءة الجيدة، ولكن تعرف طبعا الإضاءة السيئة، أي حين لا يكون الشخص واضحا أو خلفه نافذة كبيرة فلا ترى وجهه، أو إن الضوء كثيف فلا يمكنك رؤية التفاصيل، أو ربما لا معنى للضوء، أو إنه لا يساعد في تفسير المشهد. تساعد الإضاءة الجيدة في إيصال أفكارك حول مظهر الفيديو وفي التواصل مع الجمهور بشكل عاطفي، فلا يشاهد ما يجري فحسب، بل تساعد الإضاءة في عرض أفكارك لتكون جزءا من القصة أو تضفي أسلوبا فعالا. الإضاءة الجيدة برأيي هي التي تنقل قصتك بشكل فعال بدون أن تكون واضحة أو تستحوذ على الانتباه. غالباً ما يفكر الأشخاص في الإضاءة فقط، فيستخدمون الكثير من الأضواء وينشئون فيديوهات متوهجة أكثر مما يلزم. فالأهم هو التعبير عما تحاول قوله، وإذا كان المشهد منفرداً أو من أي نوع آخر، فمن المهم أن تتناسب الإضاءة مع أسلوب الفيديو. من أفضل الأمثلة على ذلك عمل لم أنجزه بنفسي، بل من أعمال مدير التصوير البارع جون سامن في الحلقة الثانية من الموسم الثالث من فيديو جيم هاي سكول. فقصة كي هي تسلسل غامض مصور بأسلوب مختلف عن المشاهد الأخرى. تجري أحداث فيديو جيم هاي سكول بشكل عام على وتيرة واحدة. فكان عمل جون إبداعياً في النمط الغامض والظلال المبهمة التي عبر فيها عن اللغز الذي تحاول الممثلة حله، فساعدت الإضاءة في إبراز نمط تلك المشاهد وتمييزها عن كل المشاهد الأخرى التي صورناها. كيف تختار أفضل إضاءة للفيديو؟ اختر من بين أساليب الإضاءة المتعددة الأسلوب الأنسب للفيديو الذي تنشئه. مثلاً في مدونة فيديو أو فيديو كوميدي، يجب التأكد من أن مستوى السطوع عال ومتساو بشكل أكبر ليركز المشاهدون على المشهد الكوميدي على عكس المشهد الدرامي أو على المدون. ويمكنك ضبط الإضاءة عبر إضافة ضوء خلفي أو جانبي. وفي المحتوى الأكثر إثارة كفيلم حركة أو فيديو موسيقي، يجب زيادة التباين أو ضبط الألوان لمنح الصورة طابعاً أكثر ديناميكية وحماسة. السطوع والتباين والألوان هي العناصر التي تساعدك في إنشاء أسلوبك الخاص وإخبار قصتك أو تكوين عالمك. لذا أعتقد أنك في البداية ستبدأ بزيادة السطوع أو تشبع اللون وإضافة الألوان بهدف إنشاء فيديو يلفت الأنظار. وبصراحة من الجيد لفت الأنظار في الفيديو الأول، ولكن من المهم التفكير في الخيارات المتاحة لك عند تغيير مظهر الصورة وتأثيرها في القصة. أبسط مثال هو مشهد الرعب، ففي مشهد يفترض أن يكون مرعباً، إذا كان الضوء ساطعاً والرؤية واضحة فلن تتمكن من بلوغ هدفك وإخافة الجمهور. من جهة أخرى، قد تساعد الإضاءة الساطعة في مشهد رعب في تميزه في الفيلم، إذ تمنح المشاهد شعوراً بالأمان لتفاجئهم بعدها بمشهد مخيف. يمكن تعلم هذه الأمور بمجرد مشاهدة الأفلام والتنبه إلى خيارات مديري التصوير بشأن الإضاءة. مستوى السطوع هو أبسط عناصر الإضاءة، فكلما زاد السطوع خفت حدة النمط الذي تضفيه ووضحت الرؤية. يمكنك ضبط السطوع عبر إضافة ضوء أو تقريبه وإبعاده عن الهدف. يدل التباين على الفرق بين الجزئين الأكثر سطوعاً والأكثر ظلمة في الصورة، فقد تكون بعض أجزاء الصورة ساطعة في حين أن أجزاء أخرى مظلمة لجعلها مشوقة. يساعد التباين في إنشاء فيديو ثلاثي الأبعاد لزيادة التشويق وعبر تغيير جودة لون الضوء. ستؤثر في نمط الفيديو بشكل سريع وفعال. تضفي الألوان الباردة نمطاً هادئاً أو تميز مشهداً ليلياً، أما الألوان الدافئة فأكثر حميمية. كم شخصاً يتطلب تغيير اللمبات؟ بحسب عدد المصابيح. لقد خدعتك. فلنطلع الآن على أدوات للاستفادة من الإضاءة. بفضل زوايا الإضاءة يمكنك بسهولة ضبط الأضواء لتقديم مظهر جديد، وباستخدام أضواء متعددة تتمتع بمزيد من المرونة لبدء قصة وإضفاء نمط مميز. عند استخدام معدات إضاءة داخلية يكون الضوء الرئيسي هو الأفضل لمظهر متساو، وهو يوفر أيضاً الضوء السحري الذي يدخل من عينيك إلى أعماقك، الوميض الذي يمنح الهدف نفحة إنسانية ويساعد في التعبير عن المشاعر أثناء التصوير.
للبدء بإضافة الظل إلى هدفك، جرب إضافة إضاءة تكميلية من الجانب وبعيداً بعض الشيء وفي الجانب الخلفي، ستمنح الهدف بعداً وعمقاً أكبر. ولمنح الصورة تركيبة أفضل، أضف ضوءاً في الخلفية وضوءاً جانبياً حتى خلف الهدف، سيمنح تأثير هالة ويجذب الانتباه إلى الهدف. وللتصوير خارجاً في النهار يجب البقاء في الظل لئلا تحول عيناك في الشمس، ولكن ستستفيد من نطاق ديناميكي من الألوان الثابتة. ثمة أنواع كثيرة من الضوء، فأين تبدأ؟ منشئو المحتوى الذين يختارون نوع الأضواء يستطيعون تنسيقها بشكل فعال. تنحصر الإضاءة في 3 خيارات: ضوء الشمس، أو الأضواء التطبيقية وهي مصابيح من حولك، أو معدات إضاءة. كل هذه الخيارات مناسبة، لذا فلنرى أيها الأنسب لكل فيديو. الضوء الطبيعي عظيم، فهو مصدر الضوء الأكثر سطوعاً، ولكن لا يمكن أبداً التحكم بمكانه. الضوء التطبيقي كالمصباح أو جهاز الإضاءة يغطي مسافة محدودة، ولكن يمنحك مرونة أكثر من الشمس، فيمكنك اختيار ضوء متلألئ أو ضوء هادئ، ويمكنك أيضاً نقل الضوء أينما تريد وتغيير زاوية الإضاءة والتباين وضبط كثافة الضوء على الهدف والتحكم فيه بطرق أخرى. بشكل عام إن المصدرين مناسبان، ولكن يعتمد خيارك على النمط المطلوب. والآن كيف ومتى ولما نستخدم الضوء الطبيعي؟ يضمن استخدام الضوء الطبيعي قدرة الجمهور على مشاهدة الفيديو، ولكن يجب التأكد من أن الإضاءة ليست أقوى مما يلزم ولا تلهي بصرك أو تشتت انتباهك عن الموضوع الرئيسي. عند التصوير في الهواء الطلق يجب أن تدرك أن الشمس قوية ولا يمكنك مجابهتها، فالضوء الطبيعي ساطع وينتج عن الوقوف تحته مباشرة تأثيرات سلبية مثل حول العينين والظلال الداكنة والضوء الزائد، بحيث تبدو الألوان باهتة، أي أمور يجب تجنبها. لذا حاول إيجاد موقع مظلل حيث تستفيد من السطوع ومن مزايا ضوء الشمس من دون إحداث الظلال المزعجة التي تؤثر سلباً في الصورة. عند التصوير في مكان مغلق احجب النوافذ بستارة فتضفي بذلك طابع ضوء النهار من دون تعريض عناصر مشهدك لإضاءة زائدة. يمكن للستائر العادية أو المعدنية ضبط الضوء الخارجي بسرعة وفعالية، ويساعد في ذلك أيضا ضبط الكاميرا أو استخدام فلتر ND. يمكنك إنشاء نوع آخر من الإضاءة بنفسك بواسطة مصباح مشبكي تشتريه من متجر اللوازم المنزلية. اشتري أيضاً مجموعة من لمبات التنجستن واللمبات الفلورية لترى ضوءها وتأثيرها على الكاميرا، ولاحظ تأثيرها في المشهد ونمط الصورة وفعاليتها. بعد معرفة هذه الجوانب يمكنك تطبيق الأدوات. إذا كنت تنشئ مدونة فيديو ولم تمتلك الوقت ومعدات الإضاءة، إليك ما تفعله: أعطي الأولوية للجزء الأهم في الصورة وهو وجهك، وسلط عليه إضاءة متساوية بحيث لا تبرزه بشكل مبالغ فيه من الخلفية. ويمكن تنفيذ ذلك عبر وضع مصباح أو 2 عند جانبي الكاميرا وناشر ضوء أمام المصباح. يمكنك استخدام قمصان أو أي قميص أبيض أو قطعة قماش تنشر الضوء وبالكاد ترى عند النظر عبرها، وتضعها على ضوء المصباح. احرص على استخدام مواد لا تحترق. يمنحك كل ذلك خيارات أكثر حول كيفية إعداد الإضاءة لسرد قصة مثيرة بفضل التباين واللون. أخيراً سنتحدث عن أدوات الإضاءة كورق الدمج والفلاتر والبطاقات العاكسة. فورق الدمج يخفف حدة الضوء في حين تغير الفلاتر نوعية لون الضوء. فلنفترض أنك تريد أن يبدو الهدف متوهجاً أو ودوداً وغير متكلف. ماذا تفعل إذا لم تمتلك سوى مصباحاً ضخماً يسطع نوره على وجه الهدف فيجعله يبدو مخيفاً؟ لتخفيف الضوء القوي يمكنك استخدام ناشر للضوء. البطاقة العاكسة هي لوحة بيضاء ضخمة من الستائر وفوم أو لوحة ملصقات تستخدمها لعكس الضوء وتوجيهه إلى الهدف، لتعبئة الظلال بشكل متساو مع الضوء أو زيادة الضوء في النواحي المظللة. عند التصوير في الهواء الطلق تحتاج إلى بطاقة عاكسة لتعبئة الظلال على وجه الشخص، لأنك بالتركيز عليه ترفع أهميته خصوصاً في المشاهد القريبة والمتوسطة المدى. لذا تتيح البطاقة العاكسة ضبط ضوء الشمس. والبطاقات العاكسة تنشر الضوء لأن أشعة الشمس المباشرة قوية وتسبب الظلال. لذا استخدم ناشراً للضوء وتأكد من أن ظلاله تغطي وجه الهدف وتضيئه بالتساوي. عند التصوير في الهواء الطلق نستخدم بطاقة عاكسة وناشر ضوء.
لكي تضفي الإضاءة نمطاً معيناً يجب استخدام اللون المناسب. مثلاً في مشهد حفلة تكون الأضواء الملونة رائعة، وبإضافة ألوان حيوية تغير نمط المشهد. فاللون الأصفر مثلاً يضفي طابع المتعة، في حين ينذر اللون الأحمر بوجود خطر. صورنا فيديو بعنوان Arcade Dominator، وهو إعادة لمشهد حركة داخل رواق، واخترنا ضوء النيون المتوهج. كان أشبه بمشهد حفلة، فكانت الألوان جريئة، وملأنا الغرفة بتدرجات الأزرق والبنفسجي والأرجواني، وتمكنا من تحديد النمط الذي أردناه، علماً أننا نصور في موقع حيث لا ترى بوضوح بمجرد استخدام الكاميرا. إن أفضل ما في الإضاءة إمكانية تغيير البيئة من حولك. شكراً على مشاهدة الفيديو. لمزيد من الدروس المماثلة من الأكاديمية انقر هنا، وللمزيد من فيديوهاتنا زر youtube.com/rockjump أو انقر هنا.